راح نشوف هلا بالمقطع طريقة تغيير الفحمات الأمامية والخلفية، وكيف تقدر توفر 100 ريال اللي هي بالعادة كانوا الورش ياخدوها مننا لما نروح نغير الفحمات، والعملية أبسط من إنك تدفع هال100 ريال. أنا صورت تغيير الفحمات الخلفية لأن هي بتفرق شي بسيط عن الفحمات الأمامية، أصعب بشي بسيط. أنت هون خلال الشرح راح تشوف شو الفرق هاد. والعملية كلياتها بتاخد منك لتغيير الأمامي بحدود 10 دقايق ربع ساعة، أو الخلفي كمان نفس الشي. والصعوبة كلها هي بس برفع السيارة، مو بشي تاني. تابع لتستفيد. لا تقول ما بعرف، أنا مثلك ما كنت بعرف، ولكن نتعلم. نحتاج نفك البرغي اللي فوق والبرغي اللي تحت. في عندنا هذا البستم لازم نضغطه، اللي هو هنا. ما رح نقدر نغير الفحمات إلا لين ينضغط. طبعا البستم هذا وظيفته هو الضغط على الفحمات، ولازم نرجعه لورا لأنه الفحمات الجديدة حتكون أسمك من القديمة. جوا ما هو بأنه طالع، هاي وقت اللي بكون في تآكل بالفحمات القديمة بيطلع مشان يغطي الفرق. مفروض ننتبه انه ما نضرب الجلد الموجودة. في سائل تنظيف احيانا ممكن نلاقيه بمحلات السيارات، تقدر تستخدمه مشان تنظف قبل ما تشتغل. الفحمات القديمة وقلنا هاي الفحمات الجديدة. هي كل القصة. ملاحظة مهمة، وقت تركيب غطا الكاليبر البستون مثل ما أننا شايفين في إله فراغ، بنفس الوقت قطعة الفرامل اللي هي من الجهة الداخلية في إلها نتوء صغير. لازم هذا الفراغ يركب على النتوء الصغير. في حال ما كان راكب عليه بتقدر انت تضبطه بحيث انك يمين او يسار مثل ما وقت ضغطنا. هاي هي كل العملية، انه في حال ما ركب عليه ما حيركب معه غطا الكاليبر. نرجع بنركب.
بس ونركب البطارية. مثل ما تابعنا بالمقطع انه خطوات بسيطة قدرنا نوفر فيها تكلفة تغيير الفحمات، فنحن بغنى عن كتير امور انه نروح الورشة باشياء كتير بسيطة ممكن نحن نتعلمها. وبالايام القادمة ان شاء الله تابعوا قناتي وراح نشوف كتير اشياء حاول ننزلها نوفر فيها ونكون بغنى عن عباس.